السلام عليكم ليكيب. كما وعدناكم جبنا لكم ساكادو راح نتكلم عليه اليوم، بلا ما ننساو على الجائزة اللي راح نعلن على الفائز في الفيديو الجاي، اللي في هذاك الفيديو راح ندير عليها انبوكسينج. بيان سور المنتوجات هذوما راهم برعاية اوبتي مارك ستور، كل المعلومات عنهم توجدوهم اسفل الفيديو. دونك ما نطولش عليكم بزاف، خلونا نبداو. المحفظة هذه صممت خصيصا باش تكون ضد السرقة. اذا كان عندك صحابك ما يتمنوش وما تقدرش تغفل عليهم لحظة واحدة، طاقيهم خليهم يعرفوا روحتهم. المحفظة هذه تحتوي على 3 جيوب، تصميم بسيط وجميل، والتطريز والخياطة تاعها قمة، عمل متقن جدا. كيما حوس نلقى عيوب فيها ما لقيتش. والسعر تاعها عند اوبتي مارك ستور 3900 دينار جزائري. باش كيما نقولوا حبي عجبتكم وتشروا عليهم، ما عليكم غير تتصلوا بهم، الروابط قاع راهم اسفل الفيديو. كما تحتوي على قفل في الاعلى يعمل برقم سري، تخليك تكون مطمئن على الاشياء اللي راك وضعها لداخل. اما على الجانب الايمن فيوجد مدخل للسماعات ومدخل USB يسمح لك بشحن بطارية الهاتف. بطبيعة الحال لازم عليك تخلي الباور بانك في المحفظة. واما في الخلف يوجد شريط باش تعلق المحفظة في حقيبة السفر. وايضا صممت المحفظة لكي تكون مريحة للظهر وما تعبكش بزاف. كما يوجد مكان خاص لوضع بطاقة المترو او بطاقة الطالب، اللي تقريبا يوميا يستعملوا هذه البطاقة. دونك تجيكم سهلة باش تستخرجوها وترجعوها لبلاصتها. وايضا جمع المحفظة كابل USB باش نبلاصيوه مع الباور بانك اللي يشارجيلك الهاتف النقال تاعك. اما الان راح نخليكم مع هذا المقطع اللي يوضح لكم تصميم المحفظة من الداخل، بحيث استعملت بعض الادوات من بينها الهاتف تاع خويا سرقته له كي كان راقد. التليفون تاعي صغير الله غالب. المهم ما تنسوش بارطاجيو الفيديو هذا في الفيسبوك، وتاني طاقيو صحابكم باش تزيد الفرص تاعكم في الفوز بالساعة الإلكترونية. نتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله. سلام.